مراد، السؤال اللي يستناو فيه الناس الكل حبيت خليه للاخر. انا كلامات كثرت في المدة الاخرى على العرض النادي الافريقي، شنو الصحيح والغلط؟ ايش معناها عرض؟ عطوني contrat. كلموك ولا؟ كلموني. شكون كلمك؟ كلموني. من الهيئة يوسف العلمي كلمك؟ لا، حكيت مرة بركة مع سي يوسف، اما فما des agents ما كلمنيش، معناها ما قاليش مراد هاو contrat باهي، هاو contrat وكهو صح وعام الجاي جمع، ما صارتش هكا sûr، juste فما مكالمات، معناها ما فماش رسمي، ما فماش صحيح. فما كي يكلمك رئيس النادي معناها رسمي. كلمنيش رئيس النادي، قلت لك صارت مكالمة قديمه، مكالمة عندها شهر. فهمت. معناها ما فماش حاجة officielle. شنو كان ردك؟ قلت لك اي واحد يتمنى يلعب في ال club، اي واحد. اما المشكلة فيش تو، انا تو تركيزي الكل اللي هو في باجة. تحب تمنى على الجمعية؟ بالطبيعة. العباد عاطيه فيك. حق العباد، هي حق العباد، فهمت؟ تو هي عاطيه تو presque جمهور كامل عاطيه في انا وفي صحابي الثقة باش نمنعوها قبل deux journées، فهمتني؟ معناها انا ما نجمش نخمم تو في les contrats، فهمت خويا؟ مركز على باجة معناها. ايه، هو مركز بالطبيعة على باجة. اذا كان نقولوا نسبه مئوية، قداش تمشي لل club من عدمها؟ كان فما معناها officiel، علاش ليه؟ تحب معناها؟ نشوف مع باجة وعلاش ليه؟ انت ما عادش ماكش sous contrat. لا لا libre، اما شوف خويا انا نعرف راني انا ما عادش نعملهم فازيتك بتاع الصغار، فهمت؟ ديما نرجع للرئيس، نكلم رئيس باجة نقول له سي هو الحقيقة نتاع ربي مرتاح برشا في باجة، سواء مع الرئيس سواء مع المحب الكبير اللي هو طبوبي، نور الدين طبوبي اللي هو المحب الاكبر المدعم للجمعية نقول. ما عرفش مدعم امور، ما نحكي لك المحب الكبير علاقتي بهم طيبة على يعني، فهمتني؟ انت كي نحكي مع الرئيس نقول له راني جاني contact من الفريق هكا هكا وهكا، كان تقدر هكا تنقص لي حتى شوية راني صح، خاطر انا رب العشرة جاني contact اخرى في جابس وقعدت في جابس، فهمتني؟ ما نجمش هو يقول لي برا على روحك، نمشي على روحك. منتصر الوحيش يكلمك، نعرفوا يحبك برشا. والله كلمني، والله كلمك شو؟ والله شو خلف رمضانك مبروك، فما كلمني. رمضان طلع بعض. ايه بالطبيعة. باهي.